السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد الدرس على شكل هرم بالعقيق المهرس. ان شاء الله غنبداو، غنديرو ثلاثة ضربات، الرابعة ودابا غنحاولوا نرجعوا بحال هكا، نعاود عاوتاني بحال نرجعو. ونضربو في الثوب ونجيو يعني بحال اللي كنزيدو غرسه ديما، يعني باش يكبر لينا الهرم ديالنا. ديما هكا، وكنعاودو نرجعو في الخدمة ديالنا في دوك العوينات اللي كنا درنا. فاش كنضربو في الثوب لازم خصنا نعاودو بحال الا كنزيدو غرزه بحال هكا، يعني سهلة. وديما الخيط على جوج، والابره كتكون صغيرة. هاد الدرس دغيا دغيا كيطلع وكيكون مزيان، يعني كيجي على شكل زوين القفطان ولا الجلابه وحتى التكشيطه طبعا. نقدو شوية باش يبان. ديما هكا كنزيدو غرزه، وهذا الدرس هذا نتوما اللي كتحكموا فيه. يعني الا بغيتو ديروه كبير كديروه كبير، بغيتو متوسط، بغيتو صغير، حتى دابا يعني الا بغيتو ديروا له تكملوه، يعني ديروه على هذا الشكل هكا وديروا له عقيق مهرس. انا مازال غنخدم شي شوية ومن بعد ندير العقيق. يعني هاد الدرس هذا من اسهل يعني كيكون سهل بزاف. يعني هذه هي الطريقة، كتموا غاديين بحال هكا حتى كتوصلوا، عاود كترجعوا وصافي حتى كيكبر الدرس. كنتمنى يعجبكم هذا الدرس هذا، هو بصراحة كيجي زوين. هكا وكنديرو عقيقة، كنخليوها هنايا كيف كتشوفوا، يعني غير كندخلوها من البره وكنخليوها. وكنجيو دابا كنبداو. كنزيرو العقيقة ديالنا وكنجيو عاوتاني ندخلو العقيقة الثانية. وما تنساوش العقيقة ديما غتكون غير كتدخلوها من الابره باش تجيكم على هذا الشكل هذا. كيكونوا دوك العوينات كنخدموهم، يعني كنخدمو كامل دوك العوينات. وهكا انا درتو على قد هكا، نتوما بامكان لكم ديروه كبير وبامكان لكم ديروه صغير على حسب الرغبة ديالكم. كنجيو دابا للجهة الثانية نخدموها حتى هي. صافي غندخلو اخر عقيقة. نحسبو درت دابا يعني 4 من هنا و4 من هنا، درنا 9. انا درت 9. ودابا كنضربو وكنخدمو في دوك الحبك اللي كنا درناه وكيجي بحال هكا. بامكان لكم نتوما ديروا يعني دابا خصنا نزيرو العقيق، يعني نديرو واحد الخدمة يعني باش يتزير لينا العقيق. بحال هكا يعني باش نجيبوه بحال الهرم هكا، وكنرجعو في الخدمة. وكيكون واحد الخيط، هذاك الخيط ديال العقيق كنخدموه في هذاك. دابا غنخدمو العقيق كلها بهاد الطريقة، كله بهاد الطريقة حتى يعني كنثبتو العقيق ديالنا. هو سهل يعني اي وحده تقدر ديرو، يعني هي واخا ما عمرها ما خدمت الراندا تقدر ديرو الجلابه ديالها ولا القفطان ديالها ولا التكشيطه، حتى البنيتات القفيطان ديال قفيطنات ديال البنيتات الصغار وبحال هكا. دابا انا ساليت هاد الدرس هذا. هكا وانتم بامكانكم يعني باش تيكون الدرس زوين بزاف. غديروا له ديك السنينات كاع كله ولا غير من الفوق، المهم داكشي على حسب الرغبة ديالكم. وكنتمو غاديين بحال هكا ديما حتى كنضربوا 4 ديال الضربات، وعاد كنبداو في الدرس ديالنا. وهكا كنتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا بزاف على المتابعة، وما تنسونيش ب like واشتراك وتفعيل الجرس، وشكرا بزاف، والسلام عليكم ورحمة الله.